انا حسبالي الكاميرا كانت تخربط، طلعت انا اللي كنت اشوف غلط والكاميرا كانت تشوف الصج. كنت قاعد في البيت كل شيء طبيعي، بس بالصدفة فتحت الكاميرا وشفت شيء غريب. الطاولة قدامي كل شيء كان مرتب، بس بالكاميرا الأغراض مو نفس مكانها. الكوب متحرك شوي والريمونت متغير مكانه. سكرت الكاميرا، كل شيء رجع طبيعي. قلت يمكن أتخيل، بس جربت مرة ثانية وصورت، وهني تأكدت اللي أشوفه بالكاميرا مو نفس الواقع. المطبخ كان طبيعي، بس بالكاميرا الزيت طايح وقاعد ينكب. رفعت عيني ما في شيء، رجعت أشوف الشاشة كان يكمل. حتى الممر الباب كان مسكر، بس بالكاميرا كان يفتح شوي شوي. سكرت الكاميرا، رجع كل شيء طبيعي. قلت خلاص أكيد في شيء غلط بالكاميرا، بس بعدها صار شيء ما توقعته. بدون ما أفتح الكاميرا الأغراض تغيرت. نفس اللي كنت أشوفه في الكاميرا صار قدامي. الزيت كان فعلا على الأرض والباب كان مفتوح. وقتها استوعبت أنا ما كنت أشوف شيء غلط، أنا كنت أشوف الصح. الكاميرا كانت تسبق الواقع أو يمكن تكشفه.